okay منيح. مبروك عمو، مبروك. بارك فيك. كم صورة إلك ها؟ مرتي ها. مبروك. بارك بعمرك. مبروك. بارك بعمرك. مبسوط فيهم؟ انت عم تصورهم كمان؟ انا مبسوط فيهم عم تصورهم؟ انا عم هو واقف كمان مبسوط؟ واحد هو مرته انه شو حشركم؟ اهلا موافقين و جدا. انت بقى انت جوزها ليه؟ انه شو حشرك بيناتنا عفوا يعني. قول بعد كلمة، قول بعد كلمة، خليك تصير بالبحر. أنا أخذت موافقتها لو مش هالحال. أهلا موافقين. أحلى مجرمين. قبل تتجوزي يا حلوة؟ أنت شو متجوزة؟ لا مع مين بدي أحكي؟ مين المسؤول عنكم؟ وين أمي؟ مين مسؤول عنا؟ ما حدا مسؤول عنا نحن. هلا أنا. احكي وين أهلك؟ أمك وينها؟ وأنت مين هيدا؟ مين هيدا؟ يا مدام شو حشرك بيناتنا؟ شو حشرك؟ عم بيحكي الزلمة. ما تقول شو حشرك. الزلمة لا دخلها دخلها. عمره 12 سنة. دخلها وهي بدخلها هلا. خلص عمل معروف. ما تحكي مع حدا. يعني أنا رايحة أعمل رياضة بس فوق إجري بأرضي، بس شفت لهي أنت من وين؟ قانوني بيسمع. أي قانون؟ هلا أنا باخذها. هلا بدنا نروح معك كلنا. أهلا وسهلا. يلا روح. بنت يلا ما في تصوير، روح. كيف بدي اقتل، كيف بدي اقتلكم؟ هي مثل بنتي، بنتي عمرها 18 سنة.